الحمد لله علي الذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم غزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عميم الإحسان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر سيد الخلائق والبشر وصاحب المعراج وما زاغ البصر من بشر برسالته التوراة والإنجيل والزبور وسكنت له الشمس وانشق بإشارته القمر وجاءت لدعوته الشجر ونزل بدعائه المطر وأذلته الغمامة من الحر وشبع من صاع من طعامه مئات من البشر ونبع الماء من بين أصابعه مرات وكرات كالكوثر وسبح في كفيه الحساة والمدر وأنطق الله له الضب والظبي والذئب والجزع والذراع والجمل والجبل والشجر والحجر صلى الله عليه وعلى آله وسلم ما دام الليل والنهار والشمس والقمر وعلى آله وأصحابه نور الدجى ومصابيح الغرر أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعة واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وعن عبد الله بن قرد رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله رواه الطبراني وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم اغد عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا ولا تكن الخامسة فتهلك والخامسة أن تبغض العلم وأهله رواه الطبراني وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله عز وجل يقول أنا مع عبدي إذا هو ذكرني وتحركت بي شفتاه رواه ابن ماجه وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه رواه أبو داود وعن ثوبان رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول طوبى للمخلصين أولئك مصابيح الدجى تتجلى منهم كل فتنة ظلماء رواه البيهقي يا عباد الله علينا مسؤوليتان من حيث الإنسان علينا العبادة كما قال الله تبارك وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون
ومن حيث كوننا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم إحياء الدين في العالم كله، أن النبي صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين لا نبي بعده. أعلن الله تعالى في القرآن الكريم: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وما قصرنا في هذه المسؤولية، نستغفر الله ونتوب إليه. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال عليه الصلاة والسلام: أنزل الله علي أمانين لأمتي، ثم تلا هذه الآية: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون، فإذا مضيت تركتم فيهم الاستغفار إلى يوم القيامة. رواه الترمذي. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم تجاوز عن هفواتنا واصفح عن آثامنا يا ربنا، إننا مجرمون مذنبون غرست فينا بذور الرذائل. يا ربنا إننا مغرقون في بحر الذنوب بترك جهد الرسول صلى الله عليه وسلم، وليس لنا طريق للخروج منه. أخرجنا من بحر الذنوب وينجينا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربنا اجعل لنا في كل خطوة توفيقا وتيسيرا.